هنتكلم النهاردة عن فتح قلعة آني. بس يا ريت يا جماعة لو دي أول مرة تزوروا قناتنا متأخرش عنها باشتراك وتفعيل زر الجرس، وبسم الله نبدأ. قلعة آني. قلعة آني تعتبر من أهم القلاع البيزنطية، والقلعة دي كانت بتقع في بلاد الأرمن، لكن حاليا أطلال القلعة دي بتوجد في دولة تركيا. القلعة دي كانت قلعة مهمة جدا جدا، وكانت على مستوى عالي من التحصين. يعني ممكن اقول كمان مش مستوى عالي، لا ده مستوى فوق العالي كمان. ايه قصة القلعة دي وازاي قلب ارسلان فتحها؟ ده اللي هنتكلم عنه النهارده. قلب ارسلان اول ما تولى الحكم في سنة 455 هجرية قام بحملة في اوائل سنة 456 هجرية. الحملة دي هاجم فيها بلاد الكرج وارمينيا. طب وليه قلب ارسلان اختار بلاد الكرج والارمن؟ لان بلاد الكرج والارمن في الفترة دي كانوا تابعين للامبراطورية البيزنطية بشكل سياسي. حلو قوي. يعني قلب ارسلان لو هاجم الاناضول من غير ما يحيد الارمن والكرج، فهو بالشكل ده بيحط نفسه ما بين كماشة القوات البيزنطية قدامه وقوات الارمن والكرج من خلفه. وكانت آني هي المحطة الأخيرة في الحملة، وشاركوا في قيادة الحملة دي وزيره الفز نظام الملك وابنه ملك شاه. وهنتكلم إن شاء الله عن الحملة دي بالتفصيل في الفيديو القادم إن شاء الله اللي هنتكلم فيها عن فتوحات قلب أرسلان. المهم، قلعة آني قلب أرسلان وصل لها ولقى قدامه حاجة ما شافهاش قبل كده. ليه؟ القلعة دي كملها بالظبط. القلعة دي كانت على أعلى مستوى ممكن من التحصين، وكان محيط بيها نهر الأراس، وده نهر موجود في تركيا حاليا، وهو موجود النهر ده موجود ما بين تركيا وأرمينيا. كان نهر الأراس بيحيط بالقلعة أو بالمدينة من 3 جهات، والجهة الرابعة حفروا فيها خندق مائي. يقال إن أنت لو رميت صخرة كبيرة في النهر كانت الصخرة دي بتتفتت في لحظات وبتمشي مع التيار. يعني تقدروا تعتبروا كده كان ش... كان شدة التيار في النهر كبيرة جدا، لدرجة ان انت لو رميت فيه صخرة الصخرة دي كانت بتتفتت في لحظات. دي في حد ذاتها حاجة ترعب. القلعة نفسها بقى كانت اسوارها حصينة، وليها ابراج فوق التلال والجبال اللي حواليها، وكانت مساحتها كبيرة. ويقال ان عدد سكان المدينة او القلعة دي كان كذا مليون. نعم، بقى في مدينة كان عدد سكانها كذا مليون في القرون الوسطى. المدينة دي حسب او القلعة دي حسب ما قال عنها المؤرخين كان فيها اكتر من 700 الف بيت، وعدد الكنايس فيها كان بيتراوح ما بين 500 و1000 كنيسة. ده في كمان الاهم من كده. ايه الاهم من كده؟ المدينة كانت المصب لنهر الأموال بتاع بيزنطة في المنطقة. طيب والسلاجقة كانوا يعرفوا كل ده؟ دي حاجة ما اقدرش اقول لكم كانت صح ولا غلط، بس اللي انا عارفه كويس قوي ان السلاجقة ما هاجموش آني قبل كده. وكان اول وصول للسلاجقة لقلعة آني كان في عهد السلطان قلب أرسلان. يعني السلاجقة ما هاجموش آني طول فترة عهد السلطان طغرل. ايوه. ايوه يا عم، ايه دليلك على كده؟ دليلي على كده ان لما السلطان قلب ارسلان وصل لحدود قلعة آني وقرر ان هو يعسكر في المزارع اللي حوالين القلعة، الحرس بتاع المزارع حاولوا يتصدوا للسلطان لما فكروه هو واللي معاه قطاع طرق، لحد ما اتفاجئوا ان هو السلطان. لدرجة ان اهل المدينة لما شافوا الجيش السلجوقي من بعيد فكروهم تجار جايين يشتروا بضاعة او يبيعوا بضاعة في القلعة. يا خبر ابيض، ده معنى كده ان اهل اني ما شافوش جند السلاجقة قبل كده. ده حقيقي. طيب، اعمال الحصار بقى تمت ازاي؟ السلطان قلب ارسلان حاصر اني بكل قوته، والحصار طال ومفيش فايدة. معقولة؟ اه، الحصار طال لدرجة ان هو فكر
ان هو يوقف الحصار مقابل ان هم ايه يدفعوا له جزية. لكن للأسف قلعة آني كان القادة فيها بينهم وبين بعض مشاكل، فللأسف الاقتراح ده اترفض، وفضلت المعركة بكل قوة وكل ضراوة وكل شراسة. واختلف المؤرخين بعد كده، في اللي بيقول ان قلب ارسلان لما لقى الخسائر بتكتر قرر ان هو يبني برج من الخشب، وشحنه بالرجالة والسلاح، وحط على القمة بتاعته منجنيق، وبدأ يضرب من المنجنيق على السور، وده ساهم في اضعاف السور واختراقه. وفي اللي بيقول ان قلب ارسلان فضل محاصر المدينة بكل قوته لحد ما قدروا ان هم ينقبوا السور. بس لما لقى المقاومة شديدة من اهل المدينة قرر ان هو ينسحب مكتفي باللي حققه. لكن الحرس بتوع المدينة خافوا وفكروا ان قلب ارسلان بينسحب علشان يجمع جيوش ويهجم عليهم، فسابوا المدينة وهربوا. وفي اللي بيقول ان اثناء حصار السلطان قلب ارسلان للقلعة انهار جزء من السور بشكل كده مفاجئ وبدون اي سبب، الامر اللي ساعد جيوش السلاجقة على اقتحام المدينة. ايه اللي حصل بعد كده بقى؟ اللي حصل معركة ضارية بكل المقاييس. المعركة دي اهل اني علشان ينتصروا لموا اجمل الفتيات واجمل الشبان في المدينة وحطوهم في طريق جيش السلاجقة علشان قوات السلاجقة تنشغل بالسلب والنهب وما يركزوش على القتال، فده يدوم افضلية. الخبر وصلت للدرجة دي لكن السلطان قلب ارسلان تنبه للموضوع وقدر يتصرف فيه بكل حزم، وامر بحبس الجواري والعبيد والكلام ده كله، وحمس جنوده للقتال. وبالفعل اقتحم السلطان قلب ارسلان والجيش بتاعه المدينة، واهل المدينة بدورهم قوم لتحصل اكبر مذبحة ممكن تشوفوها في حياتكم. مذبحة في صفوف جيش السلطان قلب ارسلان، ومذبحة في صفوف اهل اني اللي قرروا ان هم يحاربوا لاخر نفس، رافضين اي عرض من عروض الاستسلام. المدينة حسب ما ذكر المؤرخين ما كنتش تقدر تمشي فيها خطوة واحدة من كتر الجثث. القتلى كانوا بعشرات الالاف، ده غير ان قوات السلاجقة اثروا الالاف برضو. وكان انتصار قلب أرسلان في قلعة آني هو مسك الختام لأول حملة عسكرية يقودها السلطان قلب أرسلان على بيزنطة. وما كانتش دي الحملة الأخيرة طبعا، اللي توجها في الآخر بانتصاره الرائع في معركة ملذكرت. طبعا يا جماعة في حالة عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك واشتراك وكومنت وشير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.